بسم الله. اللمبة أضاءت وزي ما حضراتكم شايفين إضاءة قوية. دي الإضاءة الطبيعية بتاعت الليد. نضع الكفر ده كده نشوف الإضاءة دي. طبعا واضح جدا إضاءة طبيعية لللمبة 9 واط. أهلا بيكم أصدقائي المتابعين. النهاردة إن شاء الله هنشوف إزاي نصلح لمبة ليد عطل متكرر جدا في النوع ده من اللمبات، وحله بسيط جدا. بمجرد احتراق اللمبة دي بنرميها مباشرة، وهي لمبة يعني اقتصادية ولكن في الفئة المتوسطة، يعني الدايرة بتاعتها مش درايفر وفي نفس الوقت مش دايرة ترانسفورمر ليس باور سبلاي، ولكن شرحنا دايرتها في فيديو هسيب لكم الرابط ليه في الديسكريبشن. سبب عمل الفيديو ان العطل ده متكرر جدا ومنتشر جدا، وفي نفس الوقت حله بسيط جدا، مش محتاج اي عناصر الكترونيه. هنشوف مع بعض ازاي تصلح العطل ده بدون اي تكلفه وبدون اي عناصر الكترونيه، ولكن بعد الفاصل. تابعوا. اللمبه اللي معانا مع اختلاف الماركات المهم تكون نفس نوع اللمبه دي. لمبه شرحنا الدايره بتاعتها في فيديو سابق، والمهم عندنا ان يكون فيها البريدج دايود والموسفيت او الاي سي ده. الاي سي ده اي سي تقطيع بيحدد تيار الليد. اي نوع لمبه تاني غير النوع ده مش هينفع الاجراء اللي احنا هنعمله. ممكن يكون عطل تاني غير العطل اللي موجود هنا. طيب العطل اللي موجود هنا ايه هو؟ عدم اضاءة الليد او اضاءة ضعيفة جدا، ممكن تلاحظها وممكن ما تلاحظهاش. فالعطل ده خاص بالنوع ده من اللمبات الليد، والدايره دي من لمبات الليد. طيب تعالوا مع بعض نشوف العطل الاول ونتكلم. هنوصل لمبه سيريال وادي طرفين الباور. تعالوا نشوف اضاءه اللمبه. زي ما حضراتكم شايفين اللمبه بتضيء ولكن اضاءه ضعيفه جدا. طيب لو حطينا الكفر، دي اضاءه اللمبه، اضاءه ضعيفه جدا، ممكن ما تلاحظهاش، يعني هي باينه في الكاميرا في التصوير ولكن إضاءة ضعيفة جدا. تمام. هنشوف كده إضاءة اللمبة. زي ما حضراتكم شايفين تقريبا مفيش أي إضاءة، إضاءة ضعيفة جدا. طيب العيب ده في النوع ده من الدوائر غالبا 90% أو 99% إن العطل بيكون في دايرة الاي سي، المقاومة وأرجل الاي سي، وغالبا بيكون اللحام مملح أو اللحام فاكك بتاع المقاومة أو أرجل الاي سي. فكل اللي هنعمله في فيديو النهاردة او في النوع ده من اللمبات والدوائر والدايرة دي هو التسخين بفلكس على الاي سي وعلى المقاومة. طبعا لازم نقيس قيمة المقاومة. قيمة المقاومة بتتراوح من 9 اوم ل 11 اوم او 12 اوم، ما بتزيدش عن كده وما بتقلش عن كده. تعالوا نقيس. لو المقاومة محترقة ومش مديانا القيمة دي نستبدلها بأي مقاومة بنفس القيمة، ولكن لو المقاومة قيمتها مظبوطة إذا هنكتفي بالتسخين فقط. طبعا اللي جنب الاي سي ده مكثف تنعيم بعد البريدج دايود، بعد البريدج ريكتيفاير. احنا هنا هنركز على المقاومة 9 اوم. اذا قيمة المقاومة سليمة، هنحتفظ بالمقاومة مش هنغيرها، ولكن كل اللي هنعمله هو التسخين فقط على ارجل الاي سي وعلى المقاومة. فمحتاجين مكوة وبعض الفلكس. فلكس اهو على الاي سي وعلى المقاومة. العطل ده شائع جدا في النوع ده من اللمبات. اللمبة بتكون سليمة والليدات سليمة. طبعا لو ليد فاصل ده موضوع تاني، ولكن اغلب الاعطال في النوع ده من اللمبات بيكون بسبب اللحامات. اول حاجة على طرفين المقاومة، الطرف الاول من المقاومة
وناخد حتة قصدير على الكاوية عشان نزود اللحمات اللي موجودة. كده رجعنا على لحمات المقاومة وأرجل الاي سي. ناخد لبن مفيش رجل تلمس التانية، يعني اللحمات تكون خفيفة جدا عشان ما يحصلش شورت في أرجل الاي سي. وقلنا وظيفة الاي سي ده التحكم في تيار اللي بيمر في الليد. كده رجعنا على اللحمات. ممكن نراجع على لحام المكثف. هو طبعا يعني المكثف ده للتنعيم فقط، ولكن مفيش مشكلة نراجع عليه. والبريدج دايود تسخين بس فقط كده. طيب تعالوا مع بعض نجرب. نطفي الفلاش. بسم الله. اللمبة أضاءت، وكل اللي عملناه هو تسخين فقط على أرجل الاي سي وأرجل المقاومة. زي ما حضراتكم شايفين إضاءة قوية، دي الإضاءة الطبيعية بتاعت الليد. نضع الكفر ده كده نشوف الإضاءة دي، طبعا واضح جدا إضاءة طبيعية لللمبة 9 واط. وبكده نكون صلحنا اللمبة بدون أي تكلفة. سبب عمل الفيديو ده مش سعر اللمبة أو الناحية المادية نهائيا، ولكن إنه عطل بسيط جدا بيتسبب في إن إحنا بنغير اللمبة، بنرمي اللمبة دي ونجيب لمبة جديدة. فالموضوع بسيط جدا، مش محتاج أي تكلفة، فقط التسخين على اللحامات الاي سي والمقاومة، وهترجع اللمبة تشتغل معاك زي الأول، مفيش أي مشكلة، وممكن كمان بعمر افتراضي أطول. سبب العطل ده بيتكرر ليه؟ انا معرفش. ممكن تكون ان حجم اللمبة صغير، فالتبريد ما بيكونش كافي، وبالتالي اللحامات بتفك من بعضها، والاي سي ما بيستشعرش التيار من المقاومة، وبالتالي ما بيمررش تيار كافي للليد. اتمنى يكون فيديو النهارده مفيد وموضوع خفيف وبسيط، وكل اللي استفاد من الفيديو النهارده يدعمنا بلايك واشتراك في القناه لو لسه ما اشتركتش، وتفعيل زر الجرس. ونلتقي في فيديو قادم ان شاء الله. سلام.